صباح الخير. في فيديو النهاردة هقدم طريقتي المفضلة لعمل يد كروس لأي شنطة. هنحتاج 2 جنش و2 سلسلة من نفس اللون، الواحدة بطول 40 سنتي، ولازم يكونوا قد بعض بالظبط. وبخيط سلسلة سمك 3 ملي وإبرة 5 ملي هبدأ أشتغل اليد. بدخل حلقة من الخيط في آخر حلقات السلسلة بالشكل ده، وأعمل عقدة البداية الأولى بطرفين الخيط. وبعدين أسيب الطرف القصير وأعمل 2 سلسلة. أدخل بالإبرة في أول سلسلة اشتغلتها وأعمل حشو. والف الشغل واعمل حشو في نفس غرزة الحشو. يعني الشغل هيكون عبارة عن غرز حشو فوق بعضها من غير سلاسل ولا اي اضافة تانية. انا بدخل بالابرة تحت حلقتين غرزة الحشو اللي بشتغلها. اشتغلتها بطول 25 سنتي وبعد كده بقص الخيط وانهي الشغل. انا بفضل اليد بالطريقة دي لاني بحب اضافة الاكسسوارات المعدنية، وفي نفس الوقت السلسلة المعدن ما بتكونش مريحة على الاكتاف، ولقيت ان الطريقة دي انسب وصلة كروشيه لانها من نفس سمك السلسلة المعدن، لا ارفع ولا اتخن، وكمان شكلها حلو وجديد.
ومرر طرف الخيط في آخر حلقة من القطعة التانية مرتين. وممكن استخدم إبرة التنظيف أو إبرة الكروشيه عشان أخفي طرف الخيط تحت غرزة أو غرزتين من الشغل. وبعد كده باستخدام ولاعة بنحرق الطرف ونلزقه بشكل مخفي بقدر الإمكان. خلصت فكرة النهاردة، استنوني في فيديو جديد مع فكرة جديدة. باي باي.